أنسى حسينا بالطفوف مجدلا على ظمأ والماء يلمع طاميا فوالله لا أنسى بنات محمد إن بقينا حيارى وقد فقدنا المحايا يا بعد يا شاعر ولم أنسى زينب حول الصبط إذ وقفت تنادي بصوت صدع الكون عاليا أخي علي عزيز أن أراك معفرا وعليك عزيز أن ترى ما بيا تقل أخويا خويا لو أنك يا خويا تشوف حالي ما الذي جرى على زينب في كربلاء وفي الشام تقل أخويا لو أنك يا خويا تشوف حالي حال اليتيم بغير والي وانا كل من شافني الحال بجالي اخذوهم اسارى اركبوهم على نياق هزل. يقول الراوي محمد الهنداوي في كتابه مجمع مصائب اهل البيت يقول اركبوا زينب على نياق هزل واخذوهم الى السبي، لكن زينب نظرت الى اخوتها وتعاتب الاخوه تقول وانا اخذت النوق باليسر عثرات خويا وانا اخذت وزينب قامت تحشيم يا ابويا وانا اخذت صاحت بنت علي اني واخت من وانا اخذت واخت عباس سبع الغاضريه واخت عباس سبع الغاية يا ضرية إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. قال أبو عبد الله الحسين عليه السلام وإني باعث إليكم أخي وابن عمي وثقتي من أهل بيتي مسلم بن عقيل فاسمعوا إليه وأطيعوه شفاء لمرضاكم وقضاء لحوائجكم وترحما لأمواتكم تعجيلا في فرج المولى صاحب العصر والزمان لشمولنا بخفي ألطافه ارفعوا أصواتكم بذكر محمد وآل محمد.
بعد استشهاد معاوية عليه لعائن الله، وتكلمنا في الليلة السابقة عن الحسن بن علي صلوات الله وسلامه عليه، وبينا بعد استشهاد معاوية عليه لعائن الله، أو بعد موت معاوية، عفوا موت معاوية عليه لعائن الله، كتبوا أهل الكوفة أهل العراق رسائل كثيرة، كما ذكر باقر شريف القرشي في موسوعته سيرة أهل البيت سلام الله عليهم أجمعين. يقول بعد موت اللعين معاوية كتبوا أهل العراق أهل الكوفة ما يقارب 18,000 كتاب إلى أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه: أن اقدم يا ابن رسول الله فإن الثمار قد أينعت والأشجار قد اخضرت، وإنما تقدم على جند مجندا لك. 18,000 كتاب كتبوا، يقولون 10,000 كتاب ويقولون 18,000 كتاب. أكثر الروايات تقول كما ذكر باقر شريف القرشي، وكما ذكر علي محمد علي دخيل في كتابه أئمتنا. الحسين عليه السلام إمام معصوم مفترض الطاعة، لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. نظرة الإمام المعصوم وتدبر الإمام المعصوم وفكر الإمام المعصوم يختلف عن عامة الناس، وإلا خير دليل لما أراد أن يخرج الحسين اعترضوا على الحسين، من ضمن المعترضين محمد ابن الحنفية وأم سلمة وإلى آخره. لما أراد المجيء إلى العراق قالوا يا أبا عبد الله لا تذهب إلى العراق فإنهم غدروا بمسلم وضيعوه، لأنهم أهل الكوفة أصحاب غدر أصحاب خيانة، كما قالت العقيلة زينب في خطبتها التي ذكرها الطبرسي في الاحتجاج، قالت لهم لما أخذوها من كربلاء إلى الكوفة أخذوهم سبايا، خطبت تلك الخطبة أمام اللعين قالت اعلم يا أهل الكوفة يا أهل الغدر والختل والخيلاء إن مثلكم كمثل التي نقضت غزلها من بعد قوة أمكاثا. زينب، والخطبة يطول المقام عن ذكرها، لكن هذا اللي يهمني من الخطبة. عرفوا بالغدر أهل الكوفة من زمن علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. فلما كتبوا إلى الحسين أن اقدم يا ابن رسول الله، الحسين كتب إليهم هذه الوصية، قال بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد، نصا أما بعد فإني باعث إليكم أخي وابن عمي وثقتي والمفضل من أهل بيتي مسلم ابن عقيل، فاسمعوا إليه وأطيعوه. هذه الليلة نقدم حوائجنا عند مسلم ابن عقيل، لأن مسلم ابن عقيل ثبت في الأخبار والروايات أنه باب الحوائج. مسلم ابن عقيل، وبالمناسبة أول شهيد من شهداء كربلاء هو مسلم ابن عقيل. قبل الواقعة جاء مسلم ابن عقيل بعثه الإمام الحسين قال والمفضل. إذن أنا أشرت يمكن في محاضرات قلت التفضيل ما يكون مرة مادي ومرة يكون معنوي، لا معنوي فقط. الرزق مرة يكون مادي ومرة يكون معنوي. القرآن الكريم أشار قال ورزقناهم من الطيبات. الرزق مرة يكون مادي ومرة يكون معنوي، لكن التفضيل لا يكون معنوي فقط. أنا أفضل فلان على فلان، ما فضلت بأموال ولا فضلت بأنه فرد شيء، لا فضلت معنويا. فإذن فضله الحسين لأن مسلم شجاع، مسلم ورع، مسلم تقي، مسلم مؤمن، مسلم كفؤ لهذا الأمر. الحسين إلى نظرة بالشخص، فإذن بعثه مسلم ابن عقيل عليه السلام. طبعا الذي جرى على مسلم ابن عقيل شيء حرج يدمى له القلب. مسلم ابن عقيل ما كان يندل الطريق من المدينة إلى العراق إلى الكوفة، ما كان يندل الطريق. هسه احنا اليوم زمن تطور سيارات حديثة ومكتوبة قطع بالشارع أنه هذا كذا هذا كذا، هذا يؤدي الطريق إلى كذا منطقة. قبل ما كان أنه هذا الأمر موجود. أرض قاحلة يقول الشاعر قفراء وما فيها سوى الأوتاد. مسلم ابن عقيل استأجر دليلان
استأجر دليلان يدلان مسلم على الطريق، يدلون مسلم من المدينة إلى الكوفة، يدلون مسلم ابن عقيل. أثناء الطريق أثناء المسير جاء مسلم ابن عقيل والدليلان معه، ماتوا بالطريق من العطش من الجوع. اللي يدلون مسلم ماتوا، هاي الأخبار ما عندكم لعله، ماتوا أثناء الطريق. مسلم ابن عقيل بعد لا يقدر يرجع لأنه عنده وصية من الحسين عليه السلام، أو لا يقدر يتقدم لأن ما يندل الطريق للكوفة. ماتوا اثنين اللي مستأجرهم يدلونه، ماتوا من الجوع والعطش، أرض قاحلة، طريق مفتوح، صحراء. وأكاد مسلم ابن عقيل أن يموت في ذلك اليوم، راد يموت مسلم كذلك من الجوع ومن العطش، هذا الجسم ما يتحمل. بعد شلون يتحمل جسم الحسين سلام الله عليه؟ هذا واحد طبعا الإمام الصادق الشيء بالشيء يذكر، قال له يا ابن رسول الله شلون تقول العقيلة زينب اكو أبيات يقراها الملة إذا سامعينها ويقرونها كل النعات مخلدة، تقول وتقربت لي ولقيت 1900 جرح بي. واحد يطب للإمام الصادق قال له يا ابن رسول الله هذا الجسد ما يتحمل، هو جسد يعني ما يتحمل، شلون 1900 جرح بجسد الحسين؟ يعني لو 10 ضربات 15 أنه يشيل هالعقل، لكن 1900. الإمام تدرج أجاب الإمام الصادق قال نعم، جرح فوق جرح، جرح فوق جرح، وطعنة فوق طعنة، يعني الجرح فوق جرح. أصبحت الجروح 1900 جرح بجسد أبي عبد الله الحسين سلام الله عليه. ساعد الله قلبك يا صاحب العصر والزمان على هذه المصائب. فإذن الذي تدارك مسلم ابن عقيل هو المختار الثقفي. أخذ مسلم ابن عقيل وجاء به علما إلى الكوفة، واستقبلوا مسلم ابن عقيل، بايعوا مسلم ابن عقيل. ايش كثر أنا قلت لك في بداية البحث كتبوا للحسين 18,000 كتاب، اللي بايعوا مسلم ابن عقيل 18,000 تقول الرواية، واكو رواية تقول 10,000 كما ذكر باقر شريف القرشي. اللي بايعوا مسلم بالكوفة 18,000 بليلة وضحاها، بايعوا مسلم مرحبا بمسلم سفير الحسين. إذن وين استقر مسلم ابن عقيل من بايعوا؟ استقر مسلم ابن عقيل في دار المختار الثقفي. تسمع القصة، ترى حتى هاي اللي يطلعونها المسلسل وكذا كثير من الأخطاء موجودة به، المسلسل مال المختار ومسلسل أنه مال قصة يوسف وكذا. هسه أنا ما أقدر أسلط الأضواء عليه هنا، أنا قصة يوسف شفتها بالمسلسل، رجعت للقرآن الكريم لا أكو أخطاء شاسعة كثيرة، وهذا من المعيب علينا. إذن مسلم ابن عقيل استقر في دار المختار الثقفي. منو كان والي الكوفة بذاك اليوم؟ كان والي الكوفة منو؟ النعمان ابن بشير الأنصاري آنذاك كان والي على الكوفة. ليش ما دزوا على مسلم واعتقلوه؟ أنا أقول لك ليش. النعمان اللي قلت لك هو كان والي الكوفة، مسلم وين قاعد؟ وين صار مقره؟ في دار المختار الثقفي. المختار الثقفي من زوجته؟ تعرفون منو زوجة المختار الثقفي؟ بنت النعمان ابن بشير الأنصاري، بنت النعمان كان والي الكوفة. النسيب عزيزي يقولون هن يصير قطعة من القلب مو شكل، فما قدر يروح يداهم مسلم ببيت المختار لأن هذا ماخذ بنتي، وهي بعد هسه اليوم صارت عندنا بالمجتمع قول نسيب ولا تقول ابن عم، مو شكل موجودة، هاي هم موجودة. فإذن النعمان ما قدر يجي ويداهم دار المختار ويهجم على مسلم ابن عقيل لأن بالدار بنته ماخذها المختار الثقفي. هاي المعلومة اللي يحب يدققها موجودة يذكرها باقر شريف القرشي في موسوعته سيرة أهل البيت. فإذن وبايعوا مسلم ابن عقيل 18,000. أصبحت الكوفة كلها علما بيد مسلم ابن عقيل. بعد علما وصل الخبر ليزيد ابن معاوية عليه لعائن الله. قصة مسلم عجيبة. يزيد علما كتب كتاب إلى عبيد الله ابن زياد كان والي على البصرة. عبيد الله ابن زياد آنذاك كان والي على البصرة. قال له تأتي فورا إلى الكوفة وتخلص الكوفة من مسلم ابن عقيل، ألا يبايعوا مسلم ابن عقيل. اجى عبيد الله ابن زياد من البصرة علما إلى الكوفة. سوى الملعون عبيد الله ابن زياد لما انطب للكوفة لبس ملابس، يقولون بالأخبار والروايات لبس ملابس كزي الإمام الحسين عليه السلام، لبس مثل ملابس الحسين، عمامة وزي
جلباب الحسين عليه السلام، ويقولون لبس عمامة موردة. طبعا بالمناسبة قبل ما كانت عمامة بيضة وسوداء، لا، بعد هاي اجت بعد مقتل الحسين، بيها كلام يطول المقام عن ذكره. يرتدي ملابس كملابس أبي عبد الله الحسين عليه السلام، ودخل إلى الكوفة. من دخل للكوفة، هسه راح تسألني تقول لي شيخنا هو ليش لبس ملابس عبيد الله ابن زياد كملابس الحسين؟ أنا أقول لك ليش. لأن هذا خطط إسرائيلية عندي، لأن هذا راد من يطب للكوفة ويلبس ملابس كملابس الحسين، يريد يشوف الولاء للحسين ايش قد راح يستقبلونه، ويقول له مرحبا بالحسين. استقبلته الكوفة قال له مرحبا مرحبا بالحسين. اكو